قالت لك خيطي ال peignoir تاعك راه مقطع. شوفي اختي يا وجه التقطاع، يا وجه الخرا، تهنيت منك هذه واحد اليومين. وجه الخرا حرمتوها على الناس الزينه. عندي 1000 peignoir. وجه الخرا، هذا غير تاع الجرده، هذا غير تاع الجرده، هذا غير تاع الكوزينة لهيه، هذا تاع الكوزينة لهيه. اما بالنسبة لله الله دايرتهم خليتهم غير زويق اختي. هذا وجه الخرا، وجه التقطاع، تشوفي غير الخرا حاجة السابع، ما تشوفيش كاع حاجة الشابه، تشوفي غير التقطاع والخرا. تهنيت منك يومين، كون ماشي عندي صحابات خير منك، خير من وجهك وجه الخرا، ما ندير live. تو وجه الخرا هضر على الخرا، تقولي كاع ماشي واش كملت الخرا. قاودي مشي، قاودي، خرجي عليا، خرجي، خرجي من ال live اختي. راكي جاية عندي الخرا، ما تجيش عندي يا الخرا، ما تجيش عندي انايا، خرجي عليا، روحي عند اللي عندهم peignoir ات شابين. انا عندي un peignoir ما نديرهاش، هذا تاع الكوزينة لهيه. الخرا جاي عندي الخرا، الزميطه تاعي مقلبه. قودي يا خرجي، انا عارفك مرا فيك ريحه نسا، ما تقوليش عندي ديرك الهم لك حتى تهنيت منها يومي. وجه الشر، اعوذ بالله، داخله كي النحس. هذا تاع من الكوزينة لهيه.